على محمد وال محمد. ابو عباس، تعبناك خالي. لا، ماكو تعب. سيدنا، زحمناك. لا شيخنا. وعلى جيت من الموكب، بس هاي الفلوس اذا تظل عندي تنصرف. ما تدلل. احسب وياي خالي السيد، ان شاء الله البيت الثالث والرابع كملن، ورا الاربعينيه نلبخن ان شاء الله ونبلش بالبيت الخامس والسادس، فخلينا نشتري شيلمان. احسب وياي خيي، وياي ولد نهاية رقمه 407، اسمه أحمد علي، طلع لي بالكاشف ودالي 70,000 بثواب سيد محمد ابن الإمام علي الهادي سبع الدجيل. احسب 70. أيمن أبو النجف، الله يستر عليه وعلى عياله بجاه القاسم، نهاية رقمه 89، ودالي 80. ولد نهاية رقمه 960، دز له 10. وولد نهاية رقمه 783، دز لي 150 حق سادة حتى نعزلهن ذن حق السادة. ايش قد صار؟ صار 310. 310. زاير بالدرب لاقاني بالكرفان مال استاذ، اعطانا 10. 310. وزاير من اهل البصرة بات يمي وانطلبني 25، قال له هاي للبنيان. 345. وولدي من اهل القاسم هم لاقاني بالكرفان، اعطانا 10. 305. 355. احسب خي صالح ذن 355. الله يستر عليكم اهل الخير، والله يزيد حظكم ويزيد عطائكم بجاه امير المؤمنين. 50، 51، 52، 53، 54، 5، مضبوط. رحم الله والديكم وجزاكم الله خير. هاي سكلة سيد عبد الله ابو الشيلمان، وجزاكم الله.